السلام عليكم خاوتي، هذا فيديو خفيف فيما يخص بعض التعليقات شفتهم في الفيديوهات اللي حطيتهم ولا اللي شفتهم في المنصات المختلفة بخصوص مسابقة تاع رتب التربية الإدارية الخارجية اللي حلوها، اللي راهي مازالت فات اللي فتحت البارح. المشكلة الناس بزاف يقول لك أنا سجلت وما خرجتليش حقوق التسجيل، معناتها أنايا صاي راني سجلت الملف تاعي كامل. لا، راك غالط. شفت كي راك تجي مثلا المنصة هذه تاع التسجيل ودير تسجيل في المنصة ودير المعلومات تاعك وتكمل المعلومات، في التالي غادي ما تخرجلكش هذيك تاع دفع الحقوق. غادي في التالي اخر مرحلة يطلبوا لك دير البريد الالكتروني تاعك ودير اسم مستخدم ودير كلمة المرور، هذو لازم تكتبهم في ورقة. علاه؟ من بعد غادي تعاود ترجع هنا للمنصه ودير تسجيل الى الدخول الى حسابي. كي تكليكي عليها غادي في الخانة الاولى يا دير البريد الالكتروني اللي عطيتها لهم، يا دير اسم المستخدم ودير معاهم كلمة السر اللي كتبتها، ومن بعد دير دخول. كي غادي دير دخول غادي تدخل للحساب تاعك. هذه كي تدخل الحساب تاعك قرا لتحت شنو كاتبين لك: لاتمام عملية التسجيل يتعين على المترشح اكمال عملية الدفع، في حاله عدم دفع حقوق التسجيل الملف يعتبر ملغيا. معناتها دروك مازال ماكش مسجل. جماعة بزاف شتها قال لك انا بلا ما ندفع الحقوق سجلت. لا، هذه غلطه لازم بزاف ناس تنبه بها، واي واحد تعرفه ولا ممكن شتاه commenté بعث له هذا الفيديو. لازم لك تدخل للحساب تاعك، وكي تدخل للحساب تاعك تهود لتحت تصيب دفع حقوق التسجيل. هذه دفع حقوق التسجيل تدفعها باش تدفعها بالبطاقه الذهبية. شحال؟ قال لك 20 mille مع ال timbre 3000، معناتها 23,000، 23,000 سنتيم، 23,000. باش غادي بالنسبة للناس اللي عندها بطاقة ذهبية تكليكي هنا عند وين راهي خرجت لك دفع، تكليكي دفع. غادي من بعد يقول لك هذه شروط باينة، غادي تكوشي وافق على الشروط ودير متابع، دير موافق. كي دير موافق تديك لهذه الصفحة تاع اللي تدخل فيها معلومات تاع البطاقة الذهبية تاعك، ومن بعد تكليكي تصديق وتفوت وتخلص. بالنسبة اللي ما عندهاش رصيد في البطاقة الذهبية تاعها ولا في الاساس ما عندهاش كاع بطاقة ذهبية، شي يديروا؟ يروح لجماعة مولا سيبر يقول له انا voilà راني سجلت التسجيل الاولي، ها هو عندي اسم المستخدم وها هو ال mot de passe، بصح خصني غير خلاص. شي يدير هو؟ اذا عنده بطاقة ذهبية وعنده فيها الرصيد يخلص لك وانت تخلصه، هذه هي والسلام. المهم جماعة اللي وصل لهنا وشاف الفيديو يفيده ولا يعرف كاش واحد يبحثه له ويشاركه معه باش تعم الفائدة. هذه هي، وان شاء الله نكونوا فدناكم، والسلام عليكم.